اللي كيسبوا في محمد السادس، لا حكا ما صيفط لا مساعدة لا والو. عرفتي شحال ديال الطون صيفط؟ 180 طون ديال المساعدات، فيها الخيام هي القياطن، فيها الادويه، فيها الحليب، فيها المواد الغذائيه، فيها بزاف ديال الحوايج. اصيفطوا نتوما يا الكراغله، ما صيفطوا والو، غير السبان في التعليقات. هادشي اللي عندكم، هادشي اللي ساويين 180 طن. وهاد المساعدات شفناهم حنا بعيننا، شفتهم انا في الروبان ديال l'autoroute، في الخرجات باش يدخلوا l'autoroute كانوا قاطعين الطريق على الحديد الصغير حتى دازوا الرموكانت. عرفتي شحال من رموكه؟ ها راه ماشي ساهله. وهاد المساعدات دازت في طريق خاص ديال الرئيس اللجنة القدس، direct مشات لغزه. فينكم اللي كيعلقوا بالسبان؟ لا وحنا شكون نتوما؟ والو، ما ساويين والو. بينوا لنا، صيفطوا المساعدات. عمرنا ما شفنا المساعدات غادا من الجزائر لغزه، عمري ما شفناها. شفنا غير الخطابات والشعارات، حنا كنديرو حنا كنفعلو. شنو كديروا؟ ما كديروا والو، غير جالسين في ديوركم نتوما والجنرالات ديالكم والسبان والهضره، وحنا حنا حنا مع الدولة الظالمة. وريونا حنا يديكم. يلا ها هما دابا في هاد الخطاب ديال عيد العرش، ها شنو دار الملك، وريونا شنو غديروا نتوما. عرفتي شحال من طائره، شنو ديال المواد الغذائية، شنو ديال الادويه، شنو حتى الماء كيصيفطوا. الماء مشى في الطيارات المرضي، الماء مشى من المغرب حتى لفلسطين. اللي كيسبوا محمد السادس، محمد السادس واعر عليكم، ما مسوق ليكمش، او عنده قيمة زايدة عليكم، فهمتي؟ عنده قيمة ثقيلة، ماشي بحال الرئيس ديالكم مشى يسلم على في واحد مؤتمر صحفي، هو كان جالس اصلا، ومن ملي جا سميتو بوتين، صدق الرئيس ديالكم مد يدو ما داهاش فيه بوتين، قلب وجهو هكا، العكس الاستقبال ديال الملك محمد السادس. استقبلوا بوتين بواحد الاستقبال ملكي والوزن ثقيل، فهمتي؟ دار له بزاف ديال، فهمتي؟ باش تعرفوا راه الوزن ديال الملك ثقيل وما مسوقش لكم نهائيا. ونزيدكم واحد الحاجة اخرى، راسكم ترامب شنو دار؟ راه صيفط رسالة لمحمد السادس كيقول له باللي راه حنا معاك في القضية الصحراء. هادشي جديد كنقول لكم، ماشي قديم عنده 1000 سنة ولا، هادشي جديد. وانتم شنو درتو في هاد الايام؟ والو، غير واقفين والخطابات و حتى شي حاجة. حتى نتوما هزوا الرموكات ديالكم، هزوا الطائرات ديالكم، ها هزوا كاع سميتو النقل ديالكم، عمروا المساعدات، عمروا الرموكات وعمروا الطائرات الى غزة. اللي ما كانتش الطريق شريوها كما كيديروا العظماء، كيشريو الطريق في البحر، ها كيشريو الطريق في البر. شنو درتو نتوما؟ حتى شي حاجة، جالسين وشادين فيا التعليقات. واحد قال لي دائما كتصور فيديو غير بتريكو واحد. اجي خويا شري لي التريكويات، اجي شري لي التريكويات، راه عندي الالاف ديال التريكويات، اقسم بالله نوريك الماريوس، حنا متواضعين، واخا تريكو واحد نصور به فيديوهات كاملين ما عنديش مشكل. هاد الكحل راه عندي bleu marine ديالو بحالو، كيتشابهو، كيسحب له هو كحل، حيت مسكين هو عور ما كيشوفش. هادشي اللي كاين. ومرة اخرى ما تبقاش غير كتهضروا داوين خاويين، ها خصك تعاندو تنزلوا ال terrain، ماشي غير الهضرة الخاويه، نزلوا ال terrain وديروا بحال الناس. يلا دوزو بخير. وعاوتاني سبونا وتعليقات بدون مستوى.